ما هو الدعاء الذي من قاله حين يأوي إلى فراشه غفر الله تعالى له ذنوبه وخطاياه حتى لو كانت عدد حبات المطر؟ يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يأوي إلى فراشه: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، غفر الله تعالى له ذنوبه حتى لو كانت كعدد حبات المطر، حتى لو كانت مثل زبد البحر، حتى لو كانت كعدد حبات الرمل، حتى لو كانت كعدد أوراق الشجر. سبحان الله، كرر هذه الكلمات العظيمة حين تأوي إلى فراشك، وسيغفر الله تعالى لك ذنوبك بإذن الله تعالى.